احنا وين رايحين وما ندري. احنا وين رايحين وما ندري، واحنا بزمان طريقنا مليان ذيابه، وقافلة البيت تمشي بمفردها، لوين ما تدري. تيقظوا، ما راح يبقى شيء اسمه اسرع. احنا وين جاي نمشي؟ بيت خالي من المشاعر، وجوجل متخم بالمشاعر والحب. بيت كل فرد بيه دولة مستقلة، منعزل عن الآخر ومتصل بشخص تاني خارج البيت طبعا، لا يعرفه ولا يقرب له. بيت لا جلسات، لا حوارات، لا مناقشات، لا مواساة. تيقظوا، هيجي ترى بيوت العنكبوت واهية. الأب اللي كان تجتمع حول العائلة تبدل وصار راوتر. الأم اللي كانت تتلملم البيت بحنانها ورحمتها تحولت وصارت واتساب. الكل مشغول عن الكل. احنا وين رايحين وما ندري. الأبناء تحولوا من مسؤولين إلى متسولين، يتسولون كلمة إعجاب ومديح مزيف وتفاعل من ذاك وهذا. هذا الزمان صرنا نستجد به الحنان من الغريب بعد ما بخلنا به على القريب. احنا وين رايحين وما ندري. الزوجة تعلق على كل منشورات الرجال الغرباء وتنعجب بصورهم الشخصية، وزوجها يمها يترقب منها كلمة إعجاب. وزوجي لاطف هاي ويتعاطف ويذيج، وهن غريبات بعيدات، وزوجته يمه وما تشوف عطفة ولا لطفة. احنا وين رايحين وما ندري. أم تراقب كل العالم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما يمر منشور إلا وخلت بصمتها عليه، ولكنها ما تدري صاير ببيتها. أب يهتم بكل مشاكل العالم ويحلل وينظر لكل أحداث الأسبوع، وهو ما يدري جاي يصير ببيته، وما يقدر يحلل الجفاف العاطفي والروح ببيته. احنا وين رايحين وما ندري. أم يحزنها ذاك الشاب اللي كتب أنا حزين، وهي ما تدري إن ابنها غارق بالحزن والوحدة، يتأثر بقصص وهمية يكتبوها ناس وهميين. والد جاي يخطط النصيحة شابة تمر بأزمة نفسية، وهو ما يهتم ببنته اللي تعيش بأزمات. أو ابن معجب بكل شخصيات الفيس ويشوفها قدوة إله ويحترمها ويبادلها الشكر، ووالده اللي تعب عليه حتى ماكو كلمة شكر ولا مدح. تدرون ليش هيك صار؟ أنا أريد أن نؤدي رسالتنا خارج أسوار البيت، مع الآخرين، مع البعيدين، مع الغرباء، مع من لا نعرفهم. شنو الحل والعلاج؟ أن نتيقن رسالتنا تبدأ ببيوتنا ويا أهلنا. وختاما للبعض نقول رسائلكم مبدأها ببيوتكم. ما مطلوب منكم تصلحون العالم كله، ولكن لو نظف كل واحد منا بيته لأصبح المجتمع كله نظيف. شكرا لكم.